كامل البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بان فيديو جديده بيان سور من هادشي اللي محطوط قدامي هنايا، غادي تفهموا علاش هاد لا فيديو كتهضر. دونك اليوم غادي نبارطاجي معكم كلكو زاشا اللي درت في اخر خرجه. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا كاينين لي برودوي اللي كنستعملوهم يعني للعنايه بالجسم. باث اند بودي وركس معروفه، فيها لي جيل دوش، فيها لي غوماج، فيها بادي سبراي، وفيها كيبيعوا حتى الشماع، فيها لي كريم بيان سور. هاد الشركه هذه ما عرفتش البراند، ما عرفتش واش كتعرفوها ولا لا، ولكن اكيد غيعرفوها البنات اللي ساكنين في الخليج، حيت دابا المحلات ديالهم متوجهه غير في دول خليجيه، وما عرفتش واش غادي يحلوا في بلدان اخرين او لا. ولكن عندهم بيجامات زوينين بزاف بوغ فام والبنيتات الصغار حتى هما. كلاغانس بيان سور تكونوا كتعرفوها، راه معروفه عالميا. خديت منها واحد دو برودوي حتى هو محتاجه هاد لي جور بزاف. واشان ام بيان سور ما كاينش شي واحد اللي ما كاين حتى شي وحده فيكم ولا حتى شي واحد ما كيعرف اشان ام، واكيد كل واحد فينا عنده حوايج من اشان ام. دونك غادي نبداو بلي برودوي ديالنا، وغادي نبداو بهاد البراند هذه اللي انا يعني ما كنستغناش عليها، وكنعتبرها ادمان. عشاق فوا كنخرج خاصني ضروري نمشي سورتو الى كانوا دي بروموسيون كناخذ من عندهم اكيد. دونك لي برودوي واخا تشريهم في البرومو كيبقاو عندكم وتقدروا تستعملوهم كيف ما بغيتو. دونك غادي نبداو بلي جيل دوش. خديت هاد لي جيل دوش هادو غزالين، ريحتهم زوينه بزاف. وكنفضل يعني الا لقيت بروموسيون نقدر ناخذ من كل واحد جوج او لا، حيت فريمون لي بري ديالهم اللي غنقول لكم دابا كيكونوا ناقصين اكثر من النص. هذا كيعجبني بزاف. واللي كيعجبني في هاد الشركه هذه كاع لي برودوي ديالهم فيهم يعني لا بلوبار كتكون فيهم شيا، وكيكون فيه فيتامين اي، فيتامين او كلهم، وكل واحد كتكون عنده واحد الريحه بيان سور مختلفه. دونك هذا كيف ما قلت لكم بزهره الليلي، وهذا حتى هو ريحته غزاله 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 بزاف، اللي هو بزهره الماغنوليا. وهذا زوين حتى هو، الريحه ديالو زوينه، اللي ما عقلتش غادي نقول لكم دابا بزهره الكرز اليابانيه. دونك هاد لي 3 ريحتهم زوينه بزاف. وكاينين واحد اخرين اللي انا كنت ديجا باديهم وزوينين بزاف. الا بغيتوني حتى ندير لكم لي برودوي اللي كنستعمل انا دابا اكطوالمون، غادي حتى هما قولوا لي في لي كومونتير ونشاركهم معكم على الراس والعين. هاد المره هذه ما خديتش لي غوماج باسكو باقيين عندي 2 غوماج، وكنت يعني حتى من بعد ناخذ، ما غادي بيان سور ما غاديش ناخذ كلشي في مره واحده. دونك هاد لي 3 جيل دوش كنصحهم بهم بزاف. وهذا سيمون بودكار انا واختي هذا النهار اللي كنسلم عليها من هاد الفيديو هادي. فوالا وكاينين هاد البادي سبراي. شوفوا هذا ديال هذا، وهذا ديال هاد البندوش، وكتلقاو حتى الحليب ديالهم. فوالا دونك كتلقاو لا غام كلها، كتلقاي الكريم، كتلقاي الجيل دوش والبادي سبراي. دونك الا غسلتي باي واحد فيهم استعملتيه في لا دوش باش تفيكسي، او خرجتي من الحمام شفتي اكسيتيرا ودرتي الكريم على اللحم ديالك، غير بوغ فيكسي هذاك الريحه ديال الكريم كديري عليها هذا البادي سبراي. هذا كتبقى زعما لواحد المده اطول. شوفوا قوه ما عجبني هذا، راه خديته غير يا كلكو جور
وصافي راه يعني بديت كنرش اشاك فوا يعني داخله خارجه كنرش يعني كل شويه كنبقى نرش منه راه وصلت لهنا ما غاديش يكمل عندي اون سيمين جو بونس. فوالا الوغ خديت هاد الكريم هادي بالكوكو غزاله بزاف والشيا. دونك كيف ما كنعرفوا اللي هي بور دو كاريتي كنعرفوا حنايا الفوائد ديالها على لو كور ديالنا. هاد الكريم زوينه بزاف. للاسف ما لقيتش السكراب ديالها، كان عندي هاد الحليب ولكن ما لقيتش سكراب تقادا ويعني كتلقاي لاكام مي ما كتلقاش السكراب ديال هاد لاكام هادي رائع بزاف. كنقولوا سالينا من باث اند بودي وركس. دونك هادو انا كناخذهم غير للسفر. كيف ما كنعرفوا كنكونوا يعني محصورين بواحد العدد ديال الكيلوات اللي يعني كيعطيوهم لك مع البيه ديالك. دونك وإلا كانت سورتو الا كانت شي صافره يعني ماشي طويله اكسيتيرا ولي باش غادي ندي هذا ثقيل نقدر ندي واحد او جوج من هادو. وكاين هاد ترافل سايز هذا كتلقى فيه حتى هو لاكام كامل يعني كتلقى فيه الحليب وكتلقى فيه البادي سبراي وكتلقى فيه كلشي. يعني هادوك بي براتيك الناس اللي كيسافروا بزاف وما غاديش ياخذوا لكم كيلوات بزاف وما غاديش ياخذوا لكم ليسباس بزاف لا فاليز. وخرجت من هذا كتستغلي به يديك هذا سانيتايزر و او ميم طون يعني كيعطيك واحد الريحه زوينه. انا هذا خديته الريحه ديالو ديال الكوكو. يعني بعض المرات كنكونوا مزروبين كتبغي تاكل شي حاجه اكسيتيرا سورتو في الزنقه وكاينين شي بلاص ما كيكونش فيهم فين تغسلوا يديكم كنصحكم بهادو زوينين كيكون عندكم في الصاك. فوالا كدير شويه في يديك بحال هكذا. المهم دوك البكتيريا اللي كتكون فيهم كتمشي وسي من مورا الماكله تقدروا تستعملوه وكتمشي الريحه ديال الماكله وكيتنقاو لكم يديكم. الوغ اللي بغيت نقول لكم على باث اند بودي وركس قلت لكم شي حوايج غادي نبارطاجي معكم لي بري ديالهم وشي حوايج ما غاديش نبارطاجي لي بري ديالهم حيت ما فيهمش بروموسيون. دونك باث اند بودي وركس بعض المرات كيديروا واحد البرومو واعره. نورمالمون لي بادي سبراي ديالهم لو بري نورمال هو 85 درهم اماراتي او ريال قطري. مازال ما ولفتش باسكو يلاه رحلت من دبي لقطر. دونك يعني 85 اللي هي واحد 5000 ريال مغربيه. بيان سور الناس بزاف ما عندهمش امكانيات باش يشريو يعني كومون يعني ماشي الناس بزاف غادي يشريو بهذا البري هذا. داكشي علاش كينقصوه من 85 ريال قطري ل 25 ريال فقط. داكشي علاش انا غادي تلقاوني كناخذ عندهم بزاف ديال الحوايج باسكو كنستغل هذاك الوقت ديال لا بروموسيون. لي سكراب حتى هما كيكونوا دايرين 85 75 كيديروهم ب 35 هي دونك كينقصوا فيهم بزاف. هادوك الصغيورين اللي قلت لكم ديال السفر كيكونوا جو بونس 40 كيوليو 20 19 وي 19 بعض المرات كيوليو ب 10. ايماجيني يعني الحليب ب 10 ريال الكريم ب 10 ريال وبادي سبراي يعني الكاسه كيتقام ب 30 ريال يعني واحد 75 درهم مغربيه. دونك بيس و لي بادي سبراي حتى هما ما درتش عليهم حتى هما كيديروا 25 او ليو دو 85 ولا 75 كيردوهم غير 25 وي 25. دونك داكشي علاش انا كناخذ من عندهم وكنخلي فوالا حيت هذيك لا برومو كتكون غير اون سيمين دونك وكتمشي واحد المده عاد عاوتاني كيديروها. دونك هذيك لا بيريود اللي ما كيكونش فيها لا برومو كيكون عندي دي برودوي كنستعملهم اكسيتيرا. دونك غادي ندوزو الانابيل. وي الوغ انابيل اكتشفتهم جو بونس 6 موا ولا 6 شهور هادي باش بديت كنشري عندهم بيجامات
فريمون كاليتي بري سوبر. ونقدر نقول لكم كاع الكاليتي اكثر من لو بري. فوالا دونك هذه اللي خديت انايا، كتجي بحال هكذا، كتجي بحال هكذا هكا، كتجي فيها هذه باش كتسدوها، وكتجي سريويل طويل فريمون. هادو البنات الطوال اللي مكيلقاوش بيجامات طوال بزاف، مكيلقاوش بيجامات سراول هكا طوال، كنمسحهم بهاد انابيل. فوالا كتجي طويله وكتجي مجموعه من التحت. هادي عرفتي الثوب ديالها رطب بزاف. دونك هادي سي لا تروازيام بيجاما اللي كناخذ من عندهم. و كتجي على شكل تيشيرت. جيسبر تكون كتبان لكم هاد البلي هادي اللي كاينه هنايا. فوالا كتجي بحال هكذا. لو كول ديالها كيجي رون، مكتوبه فيها sleepless dream more، يعني نايس كوت. فوالا دونك هادي خديتها ب75 ريال. جو بونس لي بيجاما اللي كناخذوه في المغرب غير من المحلات العاديين جو بونس با واش كاينين قل من 5000 ريال، الوغ كو هادي كتاخذها من محل معروف و كاليتي زوينه ب 75. يعني كتجي واحد جو بونس واحد 5000 ريال. فوالا كتجي بحال هكا بورطوا. وهذه منين خديتها دازت واحد السيمانه ودزت من حداهم ولقيتهم دايرين فيها بروموسيون ناقصين فيها 20 ريال. يعني ايماجيني ولات غير ب 59 ريال غير اللي ما بغاش يشري. وهنايا غادي ندوزو للاشاندام. هادو غير اللي خديت انايا بزاف، انا كنت مزروبه، كنت بغيت يعني ناخذ اكثر منهم، سي با غراف. هذا كيجي بحال هكذا و طويل من اللور. فوالا دونك الناس اللي كيبغيو يلبسوا بحال هكا وشي حاجه طويله من اللور، وكتجي فيه هاد الدونتيل هذا من هاد الشبيكه هادي كتجي غزاله وكميمات بحال هكذا، يعني كتجي حتى لهنايا. فوالا كتجي بحال هكذا. دونك اشان دي موسي البنات اللي ساكنين في قطر ولا الخليج دايرين حتى هما دي بروموسيون زوينين. دونك هذه كانت دايره شحال 59 ريال، ردوها ب 15 ريال فقط، يعني زوينه بزاف، يعني كاين فرق كبير. هذه انا نورمالمون كنلبس ام، هذه لقيتها ال ولكن زوينه باسكو كتجي هكا طايحه وثوب خفيف، سي با غراف مبرده. اللي دابا البرد وانتي كتورينا حوايج خفاف، هنايا ما كيكونش البرد بزاف، دونك تقدر تلبس هذا الشيء عادي. كيجي لو كول ديالها بحال هكذا كتشوفوا، وكيجيو هاد الصديفات جوج حتى هي لي مونج ديالها كيجيو قصار و طويله من اللور. عجبوني فيها هاد اللوريدات وهاد لي كولور زوينين بزاف. دونك هادو يعني ما كيديموداوش، تقدروا حتى الا ما لبستوهمش، حيت دابا ملي كيحطوا لا كوليكسيون ديال البرد
الكوليكسيون ديال الصيف كينقصوا فيها لو بري، داكشي علاش تقدر تخلي واحد ليتي بروشان ان شاء الله الا بقينا في الحياه. هاني خديت شي حاجه بعدا ديال البرد، خديت هاد الطويقيه هادي فوالا. هادي دايره ما فيهاش بروموسيون ولكن ما غالياش، هادي دايره 23 ريال فوالا. كتجي بحال هكا وسخيخنه، هادي ديال البرد. واخر حاجه هي هاد لا فيست فوالا، كتجي زوينه هادي، حتى هي زوينه للبرد، جادور سخونه فوالا. كتجي كلاس بحال هكا وطويله، انا كيعجبوني هاد لاباس اللي كيكونوا طوال بحال هكا، وفيها سطيفه وحده وفيها دي بوش على هاد لو ستيل هذا هكذا كيجيو طويله، تقدروا تلبسوها مع دي بوت بلا وطالعين و شي سروال يكون سليم فوالا. كتجي بحال هكا وفيها هاد لو كول بيان سور. هادي حتى هي ما كايناش في لا بروموسيون ولكن زوينه، هادي نيو كوليكشن، هادي لا نوفيل كوليكسيون، كتجي بحال هكا فوالا. ندوزو لاباس. دونك انايا دغنيغمون مبقيتش يعني كندير دي غوماج بزاف، مبقيتش كندير دي ماسك اكسيتيرا. دونك لابو ديالي ولات تري ديزيدراتي ونيت ملي مشيت لكلارانس هذيك السيده اللي كاينه تما لا فوندوز قالت لي واخا نشوف زعما النوع ديال البشره ديالك ولا ليطا ديال لابو ديالك. دونك منين شافت قالت لي راه ناشفه بزاف سورتو من الداخل، و عرفت علاش. انا قلت لها وي جو سي زعما حيت ما كنديرش يعني صافي دابا شي 2 موا و 3 موا اكثر، وي 3 موا يعني ما بقيتش كندير لي ماسك، ما بقيتش كندير لي غوماج، وانايا كان من الناس اللي كينساو يشربوا الماء. دونك نصحتني بهاد لو جيل نيتوايان باش نبقى نغسل بيه وجهي، وبيان سور ما غاديش يكفي غير هو، خاصني نرجع لا روتين ديالي اللي غادي ان شاء الله نبارطاجي معكم. دونك هو هذا بالبور دو كاريتي، وي هذا بالبور دو كاريتي. لا بو سيش اي سنسيبل، دونك هذا لي انا لا بو سيش هو سي سنسيبل باسكو عندي دي روجور في لا بو ديالي هكا كيبقاو شي بلايص حمرين، شي بلايص كيكونوا هاد اللون عادي وشي بلايص كيكونوا حمرين. دونك كنصحكم به زوين فوالا. و يعني انا كنت شفت قريت عليه وزعما الناس كيشكروه، و اوسي هذيك السيده نصحتني به. دونك كاينين جوج، كاين واحد اللي عادي ولكن مين شافت لابو ديالي قالت لي انا خاصك تشري هذا، هو اللي غيليق لك لابو ديالك سورتو لهذا بيريود هادي اللي لابو ديالك فيها ناشفه. دونك انا غادي نبدا نغسل به وجهي شاك جور، وسي غادي ان شاء الله غادي نشارك معكم لا روتين ديالي بلي ماسك لي غوماج طبيعيين اللي كندير. دونك لي غوماج ديال وجهي كنستعمل الطبيعي، لي غوماج ديال لوكا كنستعمل ديال باث اند بادي وركس. واخر حاجه مهم ما كنتش ما حطيتهاش في هنايا، هي هذه
فوالا جست باسكو كتبان ليكم. دونك هادي اولي باش ناخدو داك لاسبيراتور اللي كبيره كتبقى جر الخيط وهذا، ويكون عندك الدراري الصغار في الدار ويحيو لك الخيط ولا شي حاجه ولا هكا يتاكلوا به. و سورتو حتى بلو براتيك على الاخرى. دونك بالزربه كدوزي بها وكتقدري فوالا هي هذه كتهنيك من الغبره من كل شيء. داك يعني ملي كناكلو في الفتات ديال الخبز كيكون يعني كيطيح ليك ولا شي حاجه. دونك هذه مزيانه كتجي بحال هكا كتشديها بيديك كتشارجيها وكدوزي على البلايص اللي بغيتي يعني تحيدي منهم الغبره او اي حاجه طاحت لك في الارض. دوزي بهم فوق الناموسيه لي فوتوي كل شيء. انا هذه كتعجبني بزاف هاد لا مارك هادي بلاك ديكر، وكاينه حتى وحده ما لقيتهاش حتى هي زوينه، ولكن هذه كنت مجرباها كانت عندي ديجا. هذه زوينه والاخرى ديال كين زوين حتى هي زوينه كيجيو معاها هاد ليزاكسيسوار ديالها. وهادو خاصهم يتفكساو يعني عطينكم هاد ليست ديالها تفكساو في الحيط باش كونفا تشارجيوها. وعندها هاد ثلاثه هادو شفتو هذا فيه هاد الشيتات صغيورين، هذا حتى هو، وهذا شوفوا رقيق باش يدخل لكم تحت هكا الا كان شي سداري ولا لي فوتوي. هذا زوين بزاف. الوغ البنات هكا كتكون ساليت الفيديو ديالنا اليوم. نتمنى انها تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها، وما تبخلوش بلي لايك ديالكم بارطاجي، واللي مازال ما اشتركتش في القناه دير سبسكرايب. وسي الا كانوا عندكم يعني دي كيستيون تقدروا تكتبوا لنا دي كومونتير ولا لي فيديو اللي بغيتوني نصور لكم ان شاء الله تقولوهم ليا ومرحبا. خليتكم على خير وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.